السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم وفيديو جديد وسيكو اون فاير. النهاردة الإنجليز بيعمل كرنفال وحفلة أهداف على منتخب إيران. بس قبل ما نبدأ ما تنساش أجمد اشتراك وأحلى لايك علشان المحتوى ده مش هيكمل غير بيكم وليكم. إنجلترا وإيران في المجموعة التانية ومعاهم أمريكا وويلز. النهاردة انجلترا بتفوز على ايران. بتفوز ايه؟ بتكتسح ايران 6-2 اداء ونتيجة واستحواذ وكل حاجة، وقول زي ما تقول. انجلترا النهاردة بتوجه انذار شديد اللهجة للكبار في كاس العالم في اول ماتشاتها في افتتاح البطولة. انجلترا النهاردة كأنها بتعاقب منتخب ايران اللي رفض لاعبته يرددوا النشيد الوطني قبل الماتش اعتراضا منهم على الحكومة، وكمان تضامن معاهم النهاردة الجمهور وأثناء النشيد الوطني صافرات استهجان ورفعوا لافتات اعتراضا برضو منهم على الحكومة. ساوثجيت النهاردة ابتدى الماتش بخطة 4-2-1-3 وبيعتمد في الهجوم على ساكا وهاري كين وستيرلينج. يا نهار أبيض، ايه التلاتة دول؟ تخيل بقى النهاردة كيروش اللي معروف عنه التكتل الدفاعي وانه بيعرف فعلا يوقف اللعيبة كويس، ما قدرش يصمد خالص قصاد خط الهجوم المرعب ده. الخط ده قدم النهاردة طوفان مع نص الملعب وخط الظهر رهيب على كيروش ومنتخب ايران. صحيح اول نص ساعة في الماتش كانت مملة بين الفرقتين، ولكن الواضح ان هو كان كمين من منتخب انجلترا اللي هدد مرمى ايران بعد نص ساعة عن طريق هاري ماجواير بكورنر وكورة بالهيد في العارضة. استنى كده، هاري ماجواير؟ ايه ده؟ تخيل ساوثجيت النهارده بيبتدي بهاري ماجواير اللي هو اصلا بيبقى قاعد احتياطي في مان يونايتد. بس بصراحه النهارده هاري ماجواير ما خيبش ظن ساوثجيت. هاري ماجواير النهارده كان مقفل الدنيا كويس، وكل الكور اللي في ال 18 بتاعه منتخب ايران كانت من نصيبه، لدرجه ان الجول الثاني اللي احرزه ساكا هو اللي كان عامله له اسيست بدماغه برضه. اخر ربع ساعة في الشوط الاول منتخب انجلترا حط ايران في ال 18 وهاتك يا ضرب هاتك يا ضرب، لحد ما بيلينجهام اصغر لاعب في منتخب انجلترا احرز الهدف الاول، و10 دقايق بس كفيلة ان انجلترا يحرز الهدف الثاني عن طريق ساكا، وشوية كده واحرز الهدف الثالث رحيم ستيرلينج، وانتهى الشوط الاول 3-0 لصالح انجلترا. في الشوط الثاني استمر منتخب انجلترا في الضغط على منتخب ايران وكأنهم مصممين ان هم يقلبوا الماتش النهارده حفلة، وبالفعل في الدقيقة 62 احرز ساكا الهدف الثاني ليه والهدف الرابع لمنتخب انجلترا. منتخب ايران قال لك خلاص بقى يا عم الحاج مفيش حاجة ابكي عليها، شوية كده مسك كورة وابتدى يضغط على منتخب انجلترا، وبالفعل مهدي طرمي في الدقيقة 65 احرز الهدف الاول لمنتخب ايران. يا مسهل، هنشوف بقى ايران هترجع في الماتش كده ولا ايه الاخبار؟ ساوثجيت قال لك ايه يا كيروش، هو انت عايز ترجع في الماتش ولا ايه؟ لا مش عشان جبت جول فانت هترجع كده، لا استنى يا عم الحاج، تعالى لي بقى ستيرلينج انت وماونت وساكا اطلعوا لي بقى كده وريحوا علشان عندنا ماتشات تانية، وانزل بقى يا راشفورد انت وجريليش وفودن ورازولي بقى في خط ظهر ايران ده. وبالفعل طبعا اللعيبه دي بسم الله ما شاء الله يعني مش هتلاقي فرصه ذهبيه احسن من كده، ولا فريق بصراحه منهار زي فريق ايران ده علشان تقدم اوراق اعتمادها قصاده. وبالفعل اللعيبه اللي نزلت دي ما كدبتش خبر، وفي الدقيقه 71 راشفورد بيحرز الهدف الخامس لمنتخب انجلترا. فضلت برضو انجلترا تضغط على منتخب ايران وهم مصممين والله العظيم ده كرنفال وحفلة واحنا مش هنفوته عليكم، وبالفعل في الدقيقة 89 بيحرز جريليش الهدف السادس لمنتخب انجلترا. الجول السادس منتخب ايران فاق شوية كده وجات له كورة في العارضة في الدقيقة 97، وفي الدقيقة 103 جاله بينالتي احرزه مهدي طرمي في الدقيقة 103، وبيخلص الماتش 6-2 في كرنفال اهداف لصالح منتخب انجلترا، ورسالة شديدة اللهجة لكل منتخبات العالم. نيجي بقى للارقام القياسية. ساكا النهاردة بالهدفين دول في مرمى ايران يعتبر اول لاعب لارسنال يسجل لمنتخب انجلترا من 20 سنة، وكمان بيلينجهام صاحب ال 19 سنة بهدفه النهاردة في منتخب ايران يعتبر تاني اصغر لاعب لانجلترا
يسجل في كاس العالم بعد مايكل اوين اللي سجل في كاس عالم 1998 وكان عنده 18 سنة. الرقم القياسي الثالث هو بصراحة نسبة استحواذ النهاردة منتخب انجلترا على منتخب ايران، واللي وصلت 78% لصالح انجلترا و22% لصالح ايران. انجلترا بالنتيجة دي والاداء ده بتبقى اول المجموعة مستريح، وبصراحة يعني باقي المجموعة سواء امريكا او ويلز ما اعتقدش ان هم هيقدروا يسدوا قدام طوفان انجلترا ده. واعتقد يعني برضو ان انجلترا هتختم دور المجموعات ب9 نقط. اشوفكم على خير، سلام.